السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد خوتنا، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. إن شاء الله يكونوا عند حسن الظن تاعكم خوتنا. جبنا لكم صالون ماسا خوتي كما راكم تشوفوا فيه، يحتوي على 7 places، تحفة ما شاء الله، très très bien fini خوتنا. la couleur تاعو في ال gris اللي خرجت تحفة ما شاء الله خوتي. كما راكم تشوفوا خوتي هاد le salon يحتوي على قاعدة D 30 خاوتنا، يعني ال matelas تاعو D 30، les pieds تاعو في ال hêtre، finition تاعو خاوتنا ما نحكي لكمش، capitonné تاعو ما شاء الله خاوتنا كما راكم تلاحظوا. ال socle تاعو خاوتنا هنا لتحت في ال hêtre كما راكم تشوفوا فيه. la carcasse تاعو en bois rouge، يحتوي على 7 places. نروحو ل 3 places تاعو خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه، تحفة ما شاء الله خاوتي، très très bien fini. la couleur تاعو اللي خرجت قوة ما شاء الله خاوتنا. نروحو les places تاعو خاوتنا، une place تاعو خاوتنا ما شاء الله، تقعد à l'aise confortable خاوتي، عالي على القاعة، يعني يقدروا يمسحوا تحته وكذا كيما راكم تلاحظوا خاوتنا. les pieds toujours في ال hêtre، ال socle تاعو toujours في ال hêtre خاوتي. مخده تاعو كاسات هاد الصالون بزاف خاوتنا كيما راكم تلاحظوا، ردت عليه النص خاوتنا. كنتو مع صالون ماسا خاوتنا، ان شاء الله يكون عجبكم كيما عجبنا حنايا خاوتي. والسعر تاع les salons هذا 14 مليون 800 خاوتنا، ما ليكم غير ب les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا، و les couleurs على حسب اذواقكم خاوتي، ورانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتنا. يعطيكم الصحة وان شاء الله ما نكونوش ثقال عليكم. كان معكم الاخ اسامة، يعطيكم الصحة، سلام.